ندوزو l'exercice 1 في le cours de classification périodique des éléments chimiques. قبل ما نبداو هاد l'exercice غنتذكروا شنو شفنا في le cours. اذا شفنا le tableau périodique simplifié يعني اللي فيه 18 éléments من الهيدروجين حتى l'argon. قلنا هاد les éléments ترتبوا على حساب l'accroissement de nombre atomique Z يعني من 1 حتى ل 18 كنمشيو 1 2 3 jusqu'à 18. هاد les éléments اللي مجموعين في même colonne فاش كنقول colonne هو العمود. اذا في ميم كولون شنو كيكون عندهم باش كيتميزوا ان كيكون عندهم ميم نومبر دي زيليكترون في لاكوش اكسترن يعني وكنسميوهم دي جروب يعني جروب 1 فيه لو نومبر دي زيليكترون اكسترن كاين الكترون واحد في جروب 2 كاينين 2 زيليكترون جروب 3 زيليكترون في لاكوش اكسترن. اما هاد لي زيليمون اللي مجموعين في ميم ليني اذا فاش كنقول لين يعني بيريود راه عندهم ميم نومبر دو كوش. اذا هنا بيريود 1 كاين une seule couche c'est la couche K في période 2 c'est la couche K et L يعني deux couches في période 3 couches K L et M. وشفنا لي فامي. اذا بالنسبه لهاد الجروب 1 اذا كنسميوه فامي دي الكالين من غير الهيدروجين. من بعد غادي تعرفوا علاش الهيدروجين ما كنحسبوش من لا فامي دي الكالين. اذا هاد لا فامي دي الكالين قلنا كاينه في الجروب 1 وهي عندها ان الكترون في لاكوش اكسترن. ندوزو الجروب دي زالوجين. اذا هذا لو جروب دي زالوجين هو اللي فيه الفليور والكلور اكسيتيرا يعني الا كملنا لو تابلو. اذا قلنا هذا لو جروب كاين في لافون ديرنيير كولون. اذا في لافون ديرنيير كولون في لي دو تابلو اما هذا لو تابلو سامبليفي ولا لو تابلو الكبير ديالنا اللي فيه 118 اليمون. بالنسبه الى هضرنا على الجروب هو راه الجروب 7 في هذا الطابلو والجروب 17 في الطابلو الكبير. اذا هاد لي زيليمون هادو باش كيتميزوا عندهم في لاكوش اكسترن 7 الكترون وهما ديما كنلقاوهم سو فورم دو موليكول دي اتوميك. ندوزو الجروب ولا فامي دي غاز نوبل ولا كنسميوهم غاز غار ولا نقدروا نسميوهم غاز انارت. اذا هادو كاملين اسماء نفس هاد المجموعه هذه اللي هي لي جروب دي غاز غار. اذا باش كيتميزوا هادو بان راه عندهم لاكوش اكسترن ساتوري. نبداو l'exercice. Le numéro atomique de soufre Z est égal 16. Écrire la formule électronique de l'atome de soufre. إذا بالنسبة la formule électronique ولا la structure électronique كنحتاجو le nombre des électrons. هنا عندي Z est égal 16 وعندي Z هو le nombre de protons هو في نفس الوقت le nombre des électrons بالنسبة للاتوم وبالتالي عندي 16 électrons. إذا هنايا عندي 16 électrons غنوزعهم على les 3 couches. إذا كاين لا كوش K كاين 2 لا كوش L 8 إذا 8 بلس 2 سي 10 إذا مازال خاص لا كوش 3 سي M و بقى لنا 6 إلكترون. إذا بالنسبة للسؤال الثاني كاين لي سا كوش اكسترن. إذا بالنسبة لا كوش اكسترن سي راه باينه سي لا كوش M. إذا هادي 1 بالنسبة ل 2 سي لا كوش M هي الاخرى c'est la couche M. Dans quelle ligne et quelle colonne de classification simplifiée trouve-t-il? إذا هنايا خصنا نحددوا لا بوزيسيون ديال هاد ليليمون شيميك في الطابلو بيريوديك. إذا بالنسبه لهاد لا ستركتور الكترونيك عندنا 3 كوش. إذا فاش كنقولوا 3 كوش كتعطينا معلومه ان هاد ليليمون شيميك فين غادي يكون غيكون في لا 3 ليني. إذا لا 3 ليني. بالنسبه لهاد لو نومبر دي زيليكترون في لاكوش اكسترن اذا شحال عندنا 6 الكترون في لاكوش اكسترن sur la couche externe. يعني هذا شنو كيعطينا كمعلومه ان هاد ليليمون شيميك فين غادي يتواجد بالنسبه لا كولون. اذا كاين 6 الكترون غادي يكون في لا كولون 6 ولا كنقولوا لو جروب 6. اذا لا 6 كولون. إذا دائما نعقلوا بأن لو نومبر دو كوش كيعطيني لو نيميرو دو لا ليني ولا لو نيميرو دو بيريود و لو نومبر دي زيليكترون في لا كوش اكسترن كيعطيني لو نيميرو دو كولون ولا كنقول لو نيميرو دو جروب.
Dans 2 ou 2, l'oxygène est un élément chimique placé juste en dessous de soufre dans le tableau de classification périodique. يعني هاد l'oxygène فين كاين فوق هاد l'élément de soufre. Alors, on déduire la formule électronique de l'atome d'oxygène et son numéro atomique. إذا هنايا خصني نفكر مزيان بأن le numéro de l'élément soufre يعني كاين هنا ومن فوق منه مباشرة كاين هاد الأكسجين. إذا هنايا شنو غادي يتبدل؟ واش غيتبدل الكولون ولا غيتبدل لا لين؟ إذا هانتوما كتشوفوا بالنسبة لا كولون ما كتبدلش. إذا إلا ما تبدلاتش لا كولون شنو كيعني؟ بأن في لاكوش اكسترن ديال هاد الأكسجين غادي يكون 6 إلكترون. ولكن واش لاكوش اكسترن هي ام؟ إذا هنايا خصنا نفكروا بأن هنايا راه تبدلات لا لين. إذا هاد الأكسجين كاين من فوق لو سوفر وبالتالي إلا كان هذا في لا ليني 3 يعني في لا بيريود 3 هذا غيكون في لا بيريود 2. إذا شنو كتعطيني كمعلومه هاد البيريود 3 ولا لا ليني 3 ولا لا ليني 2 لا بيريود 2 كنعرف بأن راه كاين 2 كوش وبالتالي شنو غادي يكونوا هاد لي 2 كوش غادي تكون ك وغادي تكون ال. إذا ال في لاكوش اكسترن غتكون 6 إلكترون. علاش؟ لأن كينتميو لنفس لا كولون. إذا 6 إلكترون وهنايا شنو غادي يكون؟ إذا ك كتعمر ب2 زيلكترون. اذا هذه هي لا ستركتور الكترونيك دوكسيجين. ومن بعد قالوا لنا نسنجو لو نيميرو اتوميك دوكسيجين. اذا لو نيميرو اتوميك زد هو لو نومبر قلنا دو بروتون هو في نفس الوقت لو نومبر دو زيلكترون. اذا لو نومبر دو زيلكترون غنجبدوه مع لا ستركتور الكترونيك هو لو نومبر ديال لي زيلكترون اللي كاينين في لي كوش كاملين. اذا كاين هنايا 2 بلس 6 سي 8. 2. Un atome d'oxygène a un nombre de masse A est égal à 16. Combien comporte-t-il de protons et de neutrons et d'électrons? إذا كنعرف بأن هذا le nombre de masse هو le nombre de nucléons يعني le nombre de neutrons plus le nombre de protons ou le nombre de protons هو Z هو le numéro atomique. إذا le nombre de protons راح لقينا بأن le proton Z est égal 8. إذا les protons 8 ou le nombre وهنايا لو نومبر ديال لي نوترون منين غادي نجبدوه مع هاد لو نومبر دو ماس. اذا عندي ا ات ايغال ان بلس زد. اذا الا بغيت ان لو نومبر دو نوترون سي ا موان زد. اذا ا سي 16 موان 8 سي 8. اذا لو نومبر دو نوترون في هاد لاتوم دوكسيجين سي 8. بالنسبة لو نومبر دي زيلكترون هو لو نومبر دو بروتون في هاد الحالة ديال لاتوم. إذا لو نومبر دو زيلكترون غادي يكون 8. إذا في هاد لاتوم كاين 8 بروتون 8 نوترون et 8 زيلكترون. 3. Quel est l'ion monoatomique donné par cet atome? إذا حنا غادي نرجعوا لهاد لا ستركتور الكترونيك ديال لاتوم دوكسيجين. عندي K2L6. اذا بالنسبه لهاد لاتوم دوكسيجين باش تكون بلو ستابل خص تكون في لاكوش اكسترن ديالها 8 يعني الا كانت كتحقق لو ريغل دو لوكتي ولا 2 الا كانت كتحقق ريغل دو دوي. اذا هي شكون هو لو غاز غار اللي قريب ليها؟ واش هو الهيليوم ولا النيون؟ بطبيعه الحال هي اما خصها تفقد 6 ديال لي زيلكترون باش تولي بحال الهيليوم ولا انها تكتسب 2 ديال لي زيلكترون باش تولي بحال النيون. اذا هي سهل ليها انها تكتسب 2 ديال لي زيلكترون على انها تفقد 6 الكترون. وبالتالي الا اكتسبت شنو غادي تولي لا فورمول الكترونيك ديالها؟ غادي تولي هنايا كاستيون 3. اذا غادي تولي K2 L 8 يعني اكتسبت 2 الكترون. وبالتالي شنو غادي تعطيني هاد ليون؟ غادي يكون O2 موان لان اكتسبت 2 الكترون اللي عندهم دو شارج نيجاتيف. اذا هذا هو ليون مونو اتوميك اللي غادي تعطيه لينا لاتوم دوكسيجين. هذا كنسميوه انيون لانه ايون نيجاتيف. 4. Quel est le nombre de liaisons covalentes que peut faire cet atome? إذا شفنا حنا في الدرس اللي قبل بأن هاد لو نومبر دو ليزون كوفالونت اللي كنرمزو ليه ب NL كيفاش كنديرو نحسبوه؟ كنديرو C8 موان بي ولا 2 موان بي على حسب واش هاد لاتوم
كتحقق ريغل دو دوي ولا دو لوكتي. اذا هنايا بالنسبه للاكسجين راه كتحقق لا ريغل دو لوكتي. اذا كنديرو 8 يعني هي لو نومبر دي زيليكترون باش كتكون هاد لا كوش ساتوري موا هاد بي هو لو نومبر دي زيليكترون في لا كوش اكسترن. اذا هنايا لو نومبر دي زيليكترون في لا كوش اكسترن سي 6 اذا سي 2 وبالتالي لو نومبر دو ليزون كوفالونت سي 2. نقد نعرف هاد لو نومبر دو ليزون كوفالونت غير لا ستركتور الكترونيك هو لو نومبر دو دي زيليكترون باش تكون هاد لاتوم ساتوري ستابل. يعني باش تكون لا كوش اكسترن ساتوري خاصها 2 زيليكترون بالتالي غيكون خاصها 2 ليزون كوفالونت.